أغلب قصص الزيجات الفاشلة اللي أنا سمعتها هنا من أصحابها شخصيًا كان بينها عامل مشترك واضح جدًا وهو الاستعجال. الغريب إن أنت بتلاقي نفس الراجل لمّا بييجي يتجوز من بلده بيتحول فجأة إلى ضابط مخابرات، بيسأل عن البنت، بيسأل عن أمها وعن أبوها وعن إخواتها، عن سمعة العيلة، وبيقعد يسأل الجيران وبياخد رأي أهله وأصحابه وبيعمل فترة خطوبة ويختبر الطباع والتفكير والدين وطريقة المعيشة. مش بيعمل أي خطوة ولا بيمشي أي خطوة إلا لمّا يكون متطمن 100%. بس أول ما بتلاقي نفس الشخص جاي يتجوز من إندونيسيا، كل ده بيختفي، كل ده بيتبدل. مجرد صورة بروفايل بحجاب وكام كلمة حلوة وشوية تدين ظاهري، ده يبقى مشروع زواج وتبقى هي دي الزوجة الصالحة اللي أنا عايزها. بعد الجواز بيبدأ يقول جمل زي أنا اكتشفت إن أمها كذا، أنا اكتشفت إن هم عايشين كذا، دول طلعوا كذا، دي طلع أسلوبها كذا، ده لبسها كذا، ده عيلتهم مش عارف إيه. طيب هل أنت اكتشفت بعد الجواز؟ يبقى أنت كده ما اكتشفتش، أنت استعجلت. في ناس اتجوزت وهي ما تعرفش اسم القرية اللي البنت جات منها، ما تعرفش عمها مين، ما تعرفش خالها مين، ما تعرفش مين هو صاحب القرار في البيت، ما تعرفش أسلوب حياتهم عايشين إزاي، بياكلوا إيه، بيشربوا إيه، ما تعرفش أهلها هل هم متدينين فعلًا والّا لأ، ما تعرفش الراجل يعني هل هو عرف البنت نفسها والّا عرف الفكرة اللي رسمها في خياله. في ناس بتتجوز الفكرة اللي هي رسمتها. فهنا المشكلة إنه مش في الأندونيسية نفسها أو في العرب، المشكلة إن الناس لمّا بتيجي تتجوز أجنبية مش بيتجوز إنسانة حقيقية من لحم ودم وبيئة وعيلة وطباع وأسلوب حياة، بيتجوز صورة ذهنية. ولمّا بيصطدم بالواقع بيقول أنا انخدعت. الفرق ما بين الواقع وما بين الخيال اللي هو راسمه في دماغه. وأحيانًا بيكون في خداع وكذب من الطرف التاني وده وارد في كل بلد، بس بيكون مقابله كسل في السؤال والتحقق. طيب أنا أسأل إزاي؟ أو أعرف أنا ما أعرفش حد في البلد وما أعرفش اللغة، أنا دلوقتي عايز أتجوز أجنبية هاسأل إزاي؟ أولًا إن أنت تكلمها أو تعرفها وتكلمها كل يوم ده مش كفاية إن أنت تعرف كل حاجة عن حياتها. يعني ما تعتمدش عليها هي كمصدر معلومات، لازم تتكلم مع الأم، مع الأب، مع الأخ والأخت والقريب. لو عرفت إن أنت تكلم حد خارج البيت تسأل. فإن أنت تسأل شخص واحد عن حياته ده ما يعتبرش تحري، ما أي حد هتسأله عن نفسه هيقول لك أنا كويس. يعني اعمل أكتر من مكالمة فيديو مع العيلة، مش مرة واحدة بس تشوفوا بعض وسلام وخلاص. التمثيل ممكن حد يمثل عليك مرة بس ما حدش هيعرف يمثل عليك أكتر من مرة. فأنت حاول إن أنت تشوف العيلة كتير. لو أنت جد لازم إن أنت تزور البيت والمنطقة. تفرق جدا لما تشوف الشارع، الحي اللي هي عايشة فيه، الجيران، المسجد اللي جنبيهم، الناس اللي حواليهم، البيئة اللي هي موجودة فيها. كل الحاجات دي هتعرفك حاجات الكلام مش هيقولها لك. حاجات أنت بمجرد النظر كده هتفهم الحياة بتاعتها عاملة إزاي. لو أنت ما تعرفش اللغة هتستخدم مترجم، بس ما تستخدمش مترجم تبعها. يعني مش هي اللي تترجم أو حد من تبعها اللي يترجم، أنت حاول إن أنت تشوف حد تبعك هو اللي يترجم لك. لما تيجي تسأل ما تسألش أسئلة سطحية من نوعية هي كويسة. السؤال ده ملوش قيمة، كل الناس كويسين. إنما أنت تسأل مين اللي متحكم في البيت، كلمة مين اللي بتمشي، أسلوب المعيشة عامل إزاي، إيه هي تصورها عن اللبس والخروج والحياة الزوجية والتعامل مع الرجالة وتربية الأولاد. لما تحصل مشكلة هل الأهالي بتتدخل ولا لأ؟ هل عندهم مشاكل عائلية، ديون، ظروف، محتاجين فلوس، بيصرفوا منين، هي نفسها بتصرف منين، بتشتغل ولا لأ، بتصرف قد إيه، بتاكل إيه. الدين خليها هي اللي تتكلم مش انت اللي تشرح لها. انت مش امام ولا شيخ ولا وظيفتك ان انت تشرح لها الدين. لازم انت تعرف ايه درجة التدين بتاعها وايه المعلومات بتاعت الدين اللي تعرفها، لان انت مش واخدها علشان تعلمها الدين. لازم تعرف كل تفاصيل الحياة دي علشان تحدد هل حياتها تناسبك ولا لأ. الأسئلة المحرجة قبل الجواز أرحم 1000 مرة من الصدمات بعد الجواز. في نقطة مهمة جدا، في رجالة مش معجبة بالبنت نفسها، يعني هو مش عايز يتجوز البنت دي، هو عايز يتجوز فكرة الزوجة الأندونيسية. إن دي هي بقى الكارثة. هو ما بيسألش الشخصية دي تناسبني، هل في توافق بيننا في الدين واللبس والسكن والأهل وطريقة العيش وتربية الأولاد. لا، هو بيقول شكلها محترم وخلاص، أندونيسية والزوجة الأندونيسية كويسة هتجوزها. تيجي بقى هنا تحصل إيه؟ الصدمة اللي هو استعجال مغطى بالحماس. طب أنت سألت عليها؟ ما سألش عليها. واحد هيقول لي يا عم احنا سألنا ودورنا وبرضه كذبوا علينا واكتشفنا، ومهما سألت عمرك ما هتوصل للحقيقة. ده وارد فعلا وفي ناس بتسأل، بس هل انت سألت صح ولا سألت سؤالين وخلاص؟ هل انت تحريت ان في فرق ما بين سؤال عادي
وما بين ان انت تتاكد. يعني هل انت سالت اكتر من شخص؟ هل سالت ناس من خارج العيله؟ هل سالت الجيران؟ هل سالت عن تفاصيل محدده؟ هل قارنت الكلام بالافعال؟ يعني هنا انا هفتكر قصه بتاعت احد الاشخاص متابع هو للقناه، وجا ان هو يتجوز، قعد معاهم وقت صلاه العصر، مفيش حد قام للصلاه فمشى وصرف نظر عن الموضوع. قال لي انا شفت بعيني، محدش قال لي، انا شفت بعيني ان وقت صلاه العصر مفيش حد قام للصلاه، فخلاص دول ما ينفعش ان انا اتجوزهم. فانت لازم تعمل كده، لازم ان انت تبقى عارف الحدود بتاعتك، الحاجه اللي انت عايزها متدينه دي اشوفها بعيني، طيبه دي اشوفها بعيني، صوتها واطي دي اشوفها بعيني، مطيعه اشوفها بعيني، مش على النت، في الواقع. فانت لو في مرحله خطوبه ما تقضيش في مرحله الخطوبه ان انا متعرف على واحده وانا بحبك وانت بتحبيني وهنسمي اولادنا ايه. لا، لازم ان انت تتعامل بالعقل وتتاكد من الشخصيه، تتاكد من العيله، تيجي تزورهم شهر واثنين وثلاثه، تاخد راي اهلك، تاخد راي اصحابك، تصلي صلاه استخاره، زي اللي انت نفس اللي انت كنت هتعمله لو انت هتتجوز واحده من بلدك تطبقه لو ان انت هتتجوز واحده اجنبيه. مش معنى ان هي اجنبيه او اندونيسيه ان هي كويسه، ومش معنى ان هي تحمل جنسيه معينه ان هي وحشه. دي حاجه تابعه للدين وانت لازم تتحرى، ده واجبك وربنا هيسالك على كده لان دي هتكون ام اولادك. ده واجبك ان انت تسال وتتاكد من التدين بتاعها. انا عايزكم تقولوا لي رايكم في التعليقات، هل السبب فعلا ان يكون في كذب وخداع كتير، ولا السبب ان اغلب الرجاله فعلا ما بيسالوش وبيكونوا مستعجلين وبيتصدموا بعد الجواز؟